ملي تنجلسوا لا حنا ولا الزوار كتلقى الماء تيخرج من تحت المحلات. كيبقاو ناس خدامين، ال clients كاينين، حتى كيخرج لنا الواد الحار من تحت الريدوات. كاين المحلات عباد الله اللي سدات المحلات ديالها كاع ما خدامها، واحد منهم ها جوج. دوك ايامات ديال كاس افريقيا اللي كنحسوا نصارى هنايا باش ما يدخلوش مع هذا الخنز هذا هو. مشاهدي قناة مغرب تايمز، أهلا ومرحبا بكم. كنتواجدوا أمام واحد الفضيحة العزيز أخنوس رئيس المجلس الجماعي لأكادير والمجلس ديالو. تخيلوا معايا محلات في قصرية السعادة، الماء ديال les égouts أو الخنز ديال les égouts كيخرج من وسط المحلات. هاد الناس كيعانيوا من 1996 ملي جا التأهيل ديال هاد السوق اللي كيقولوا تخسروا عليه 28 مليار. قالوا هاد الناس ولا باس غادي نتهناو من هاد الريحة ومن هاد الشوهه، ولكن من بعد التاهيل مازال كيعانيوا من نفس المشكل. هانتوما غادي تسمعوا على اللسان ديالهم مجموعة من الامور، انصاره مغاربة يسدوا نيفهم والشوهه العالمية. خليكم معنا. اش واقع عندكم هنا؟ ايوا اللي وقع راه القصريه دائما في هذا المشكل هذا من قديم، المشكل ديال les égouts. كيبقاو ناس خدامين، ال clients كاينين، حتى كيخرج لنا الواد الحار من تحت الريدوات، ما عرفناه منين جاي. تيجي الكاميو تيجي التخربيقه هنا وكيمشي المرة الاولى المرة الثانية. هذا الشهر اكثر من اربعة المرات، هذا الشهر هذا اكثر من اربعة المرات ولا خمسة تقريبا هو تيوقع المشكل. والو تيجي الكاميو تيحل هذا ال regard اللي قدامكم ها هو تيزيد حالهم وتيخليوها. الغد اللي عاوتاني تيوقع المشكل. هاد الحلول الترقيعيه ما خداماش، هذا الشيء خاصو حل جذري، هذا الشيء خاصو يتصاوب. القضية ديال هذا المشكل مشكل قديم، على قداش هاد واد الحر كان ديال القهاوي وهذا كان branché على برا. ملي تعاود اعاده الهيكله ودخلوا القهاوي دوزوا القادوس هنايا. والمشكل ديالنا حنا كنعانيو، حنا خلي عليك القادوس تنعانيو من تحت المحلات، تحت الساس كيخرج منه ذاك الماء. مرة جوج ثلاثة اربعة تيجي الكاميو تيسرحوا، ولكن ال problème كاين في القادوس اللي كيجي ديما القوادس تيجيو عامرين وتيخرج تحت الحوانت. ملي تنجلسوا لا حنا ولا الزوار كتلقى الماء تيخرج من تحت المحلات. يوميا كنعانيو من هذه المعاناة ديال القوادس، تيطرقوا القوادس هنايا، الخنز هنايا. البلدية ما عمرها بغات تحرك، كتجي هنا كيكرطوا داكشي كيمشيو، موراها كيطرق القادوس عاوتاني. كيجلسوا حتى تجمع داكشي عادي. كتجمع داكشي. راه ديما كنعانيو هادشي سنين، راه من 96 حنا كنعانيو من هاد القوادس في هاد القصريه هادي. ما عمر شي واحد شي مسؤول تحرك دار شي حاجة والو. والقوادس ديال الطواليطات وهادشي دايزين وسط القصريه. هادشي ما خصوش يدوز وسط المحلات ديال التجار، فهمتي؟ خصو يدوز على برا، على حساب الريحة، على حساب الخنز، على حساب ال client. كيجيو ال client هنا، باقي ال client كاع ما كيدخل باقي كاع هنا. جا ال client البارح هنا لقى الخنز هنايا فيها اش يدخل الريحة. واللي عنده الحساسية، واللي عنده الحساسية هذيك كاع ما نهضروا حنا، راه عندنا الحساسية كيقهرنا داك الشيء. عينا ما نهضروا، عينا ما نشوفوا نديروا الشكايات، عينا ما والو، ما كاين حتى شي تغيير. نفس النسق، نفس سميتو. وقت ما تحت الشتاء كيطرقوا القواز كيخنز هنا. كيفاش كتخدموا في هاد الظروف، هاد الريحة هادي اللي لا كاينة اله في الا هاد محمد رسول الله. هذا المشكل هذا راه ديما كنعيشوا فيه، راه تقريبا شي 5 المرات ولا 6 المرات، وكيجيو وكيسرحوا داك الشيء وما كيسرحوش هو هذاك، والماء كيجي داخل من تحت الحوانت الفوق هنايا. وداك الشيء سببه هما القوات ديال موين القهاوي اللي كيخويو داك الشيء، كيتحبسوا لينا la garde. هادشي اللي كاين، هذا هو المشكل. المسؤولين كاين اللي جا وطل على هاد جا المدير ديال السوق ماشي مرة ماشي جوج كيوقف على داك الشيء، ولكن كيجي الكاميو كيديروا داك كيدير المسؤولين ديال الجماعة. لا الجماعة ما كنشوفوهمش حنا، الا المدير ديال السوق هو اللي كنشوفو حنا. كيجيو يدير على الرمسه، كيجيو صحاب الرمسه كيديروا داك ال tuyau كيسرحوا داك الشيء شي شوية وكيزيدوا، ولكن نفس المشكل. هذا الشيء اللي عطى الله الظروف اللي كتعيشوهم. ولا اله الا الله، الخنز ال clients وداك الشيء. والله العظيم الا كنحبسوا دوك ايامات ديال كاس افريقيا اللي كنحبسوا نصارى هنايا باش ما يدخلوش مع هذا الخنز هذا هو، اقسم لك بالله، وكيمشيو يدوروا مع باب 6. هذا الشيء اللي كان، هذا هو المشكل اخويا. تمرضوا بسبب هذا. ولا اله الا الله، راه الحساسية صاحبي، اقسم لك بالله الى الدري هنا البارح، اقسم لك بالله الى مقجوب بديك الحساسية. ولد جارنا نيت هنايا، اقسم لك بالله هذا الشيء اللي كاين اخويا، هذا هو المشكل اللي كاين. كيفاش كتخدموا في هذا الخنز هذا؟ هذه معاناة ولات تقريبا يومية. كيجيو كيصاوبوا اصلاح سطحي، ترقيع، ترقيع، وفي نفس الوقت كيهلكونا لا صحيا ولا في الخدمة ديالنا. ال client ما كيدخلش، ريحه خانزه، الحساسية، الامراض، ما كاينش شي حل جذري. طالبوا حنا من السلطات باش دير لنا شي حل جذري، اعاده ديال هذا الواد الحار ديال اصحاب الحوت يكون على برا، ما يدخلش عندنا القيصريه. انتم في هذه الزنقة مازال عايشين زمان كورونا. زمان كورونا، باقيين في كورونا. باقي دايرين اصلا القيصريه عندها ازمة، ما كنجيوش لها الناس، داروا هذا الدواء، هذا الواد الحار هذا زاد ازم من المسالة. اذا تحت المحلات داك الساس غادي يتكال، غادي يتيح. وهاد الحلول الترقيعيه ما بغيناش الحلول الترقيعيه. ما اسمح لي، ولكن السوق راه تاهل. ب 28 مليار. شوف، حنا ما كنقلبوش على الاثمان اللي تيهمنا. انا ما مسوش هنا. لا، مسوه وتعاودوا هنا تعاود. المشكل اللي كان هاد les égouts كان خارج لبرا الكودرون، شارع 2 مارس، ودابا تحول داخل السوق، وهذا يعد مشكل لا بالنسبة لنا حنا كاصحاب القيصريه ولا بالنسبة للرائحه اللي كدوز للسوق. حنا كنتمناو من المجلس بلا عاود شافوه وسجلوه، تنتمناو باش يكون واحد الراي، واحد l'étude، واحد الدراسة باش يدار ليه حل، وهما لهم كامل الحرية باش يديروا الحل. على قداش المهندس ماني مهندس، البلدية عندها مهندس ديالها، نشوف الحل ونتهناو. الله يجزيهم بخير، هذا ما نتمنى. واش السوق كامل هو مركب تجاري قداش هو تبارك الله ما شاء الله مخسر عليه زبالة ديال الفلوس وكذا، ما قدوش. شحال خسروا عليه؟ هو العالم الله، راه الرقم في اخباركم، راه مشهور في العالم ماشي في المغرب، فهمتي؟ مخسر عليه زبالة الفلوس وما قدوش انهم يقدوا واحد القادوس اللي هو شحال غيدي 3 ايام، يومين. هادشي خصو يدير ليه الحل، تحدوا اثنين ويسدوا الناس، ماشي مشكل، يصبروا يومين 3 ايام يتقاد هذا الشيء، لان حشومه جاي عندك client ويلقى ريحه الزيكوات ويلقى الواد الحار غادي فوق الطريق. هذا الشيء حشومه حشومه وما مقبولش في 2026، غير مقبول هذا الشيء هذا، واسمحوا لي بزاف. شحال وانتم كتعانيوا؟ هو هذا الشيء راه قديم، هذا الشيء دابا انا دابا تقريبا عامين في السوق، اكثر من خمسة المرات، وهذا الشيء قديم. هذا الشيء قبل التاهيل. هذا الشيء قبل التاهيل كاين، وتاهل السوق والتعاود وباقي المشكل كاين قائم، وما بغاوش يديروا ليه الحل. علاش؟ الله اعلم. واش هذا الشيء تيوصل للناس المسؤولين ولا ما تيوصل حد لادارة السوق؟ ما عرفناش. خمنوش كيوصلوا هذا الشيء. وما عرفناش. دابا حنا الادارة السوق في خبرها، حنا تنخبروا الاداره، تيجي السيد المدير كيوقف تيعيط للكاميون، ولكن شي يطرق يعيط بحال كتخيط في شي حاجة وصافي. ما هذا الشيء ماشي حل هذا الشيء. وفاش كيطبور بهذاك الشيء راه تيطرقوا القوادس هنايا، حيت صحاب هذوك شحال كيلوحوا الزبل في القوادس، كيلوحوا الطواجن مهرسين، كيلوحوا داكشي، كيبغوا شي القوادس كيطرطق. هذا الشيء اللي كاين، عينا ما نديروا شكاياتنا. الرسالة ديالك للمسؤولين؟ رسالة للمسؤولين هما يديروا شي حل لهذا الشيء هذا، راه الشيء راه قهرنا حنايا وقهر الناس، هذا الشيء كثير كثير على سميتو، راه الناس هنايا راه مضرورين بزاف. راه كاين المحلات، عباد الله اللي سداد المحلات ديالها كاع ما خدامه، ها واحد منهم، ها جوج، ها ثلاثه، ها سادين المحلات ديالهم. بسبب هذا. بسبب هذا الخنز هذا. كيجيو كيلقاو الخنز هنايا، كيبيحلوا المحل يخدموا، كيلقاو هنا القوات مطرطقين، الخنز. اش تخدم؟ تخدم وسط الخنز. المشكلة الخنز كيدخل لك حتى المحل، تحل المحل وبقى الخنز حداك راه يدخل لك المحل. راه حتى حفروا هنا راه يلقاو هنا العجب المتعجب ديال الخنز، راه مبور وبي ديال بصح، بحال واد الحار، شي واد الحار هو اللي كاين تحت هذه القيصريه هذه. شوية ديال الشتا كي شوية ديال الشتا كيطبور واحد هو اصلا عامر، باش فهمتي؟ ما داروش ليه البلاصة فين سميتو، والقوات ما عندهمش الحق يدوزوهم في محل ديال التجار ديال الطواليطات الخنز. صيفطنا الشكاية للمسؤولين، قلنا لهم اودي اجيو الله يرحم لكم الوالدين ديروا معنا شي حل. راه البارح نيت جاو، القادوس كيخرج من الشقاق ديال سميتو، عندي الفيديو هنا صيفطوا لك ياك، عندي واحد الفيديو هنا درتو البارح، من الشقاق ديال تحت المحلات وكيسرحوا والقواز مبوربين. اش خدمة هذه في نظرك؟ ما اش خدمة ما والو. درنا لهم الشكايه، درنا لهم واحد لينا، ما درنا معاهم والو، ما كاين حتى شي تغيير. هذه ماشي خدمة ديال واحد السوق اللي تم التاهيل ديالو ب 28 مليار، ماشي ما كاين حتى 28. والو. شتي العكر فوق الخنينه، هذا الشيء اللي كاين جيك من الاخر، هذا هو المعقول.